في هاد السلسلة غادي نشوفو نوع آخر ديال لي زيكزارسيس ديال لو كور دو موفمون. غادي نشوفو ليكزارسيس الأول اللي فيه لو غراف ولا لو دياغرام اللي كيمثل لنا الشونجمون ديال ولا لا فارياسيون ديال x en fonction du temps، يعني البوزيسيون en fonction du temps. Il y a un solide ponctuel se déplace suivant l'axe OX selon une trajectoire rectiligne. هنايا راه ذكروا لنا لا trajectoire، يعني النوع ديال la trajectoire. Le graphe suivant représente la variation X en fonction du temps. هنايا عندي لا فارياسيون، عندي x بالمتر وهنايا t بالسكوند، يعني ما عنديش مشكل هنايا في لي زونيتي. Première question, retrouver x0 la position du mobile à l'origine. يعني عطاونا هنايا نعرفوا شحال هي x0. x0 c'est l'abscisse à l'origine. إذن هنايا راه كتبت شي حوايج باش ما نتعطلوش بزاف ويجي الفيديو طويل بزاف. إذن x0 راه هي x فاش كتكون t est égal 0. غادي نمشيو نقراو دابا، خصنا نعرفوا كيفاش نبقاو نقراو هاد المبيان هذا. فاش كنمشيو ل t est égal 0 ها هو t، ها هما لي فارياسيون دو t. الا مشينا ل t est égal 0 يعني هنايا شحال كتكون x. اذا x هي هنايا الا شفنا مزيان راها ما بين هنايا 12 هنايا 14 وما بين 14 و 15. اذا تقريبا 14.5 متر. ديما ندير لونيتي ديالي. من بعد دوني لا ناتور دو موفمون دو سوليد. اذا لا ناتور دو موفمون الطبيعه ديال الحركه، عندنا هاد الموفمون راها ريكتيليني. علاش ريكتيليني؟ حيت التراجيكتوار ريكتيلين راه عطاوه لنا في الاول، وراها يونيفورم. علاش يونيفورم؟ حيت هاد لا فارياسيون دو اكس اون فونكسيون دو تي راه هاد ليكواسيون هادي راها لينيير ولا راها دغوات. اذا الا كانت دغوات راه اوتوماتيكمون راه ليكواسيون يونيفورم. يعني باش نقول راه ليكواسيون يونيفورم عندي بزاف ديال الحوايج، اما لا فيتاس كتكون كونستونت، اما داك لي ديستانس كيكونوا ايغال في دي طون ايغو، اما راه كيكون عندي واحد ليكواسيون اللي هي واحد لا دغوات، يعني داك x en fonction de t راه دغوات. وغنشوفوا عاوتاني في التمرين الاخر كيفاش غادي نديروا لا جوستيفيكاسيون، يعني بزاف ديال الطرق باش نبين بانها يونيفورم. اذا هنايا قلنا الموفمون ريكتيلين يونيفورم كار لا تراجيكتوار est rectiligne et x en fonction de t est une droite. 3 données x de t, l'équation horaire du mouvement du solide s. اذا عندنا x de t est égal vt plus x0. هذه هي التعبير ديالها بصفه عامه. عندي x0 سي 14.5 متر، هو اللي لقيناه غرافيكمون، يعني لقيناه من المبيان. ودابا خصنا نحسبوه في. اذا باش نحسب الفيتاس شنو هي داك لو كويفيسيون ديريكتور، هو داك المعامل الموجه ديال هاد المستقيم. باش كنحسب المعامل الموجه كناخذ 2 بوين ونعوض ب x، يعني بالبوزيسيون ديالهم وفوقاش كيكونوا لو طون فين كيكونوا في هاد البوزيسيون. مثلا ناخذ 2 بوين، ناخذ نيت هاد البوين الاولى اللي كنت خديت هي 14.5. شحال فوقاش كانت في 14.5 فاش كانت تي زيرو، وندير شي بوين اخرى. يعني هنايا بحال اللي كندير x1 وشي x1 moins x2 divisé par t1 moins t2. هذه هي لا فارياسيون، يعني كناخذ 2 بوين وكناخذ لي كوردوني ديالهم كما كنديروا في المات. هنايا ناخذ شي نقطه اخرى. باغ اكزومبل ناخذ هنايا 4. فاش ناخذ شي نقطه اللي تكون ساهل لي كوردوني ديالها. ناخذ هنايا 4، الا شفتوا راه مع هاد النقطه هنايا 2 هنايا 4 يعني 3. اذا غادي ناخذ هنايا 4 فوقاش كتكون في البوزيسيون 4 متر، فكتكون فاش كيكون لو طون 3 سكوند. اذا هنايا موان 3. اذا غنحسبوا هذه مزيان وغادي نلقاو تقريبا 3.5 وندير متر ديفيزي بار سكوند. نرد البال هنايا راه ناقص،
راه كاين هنايا عندي ناقص لتحت. هاد الناقص ماشي لا فالور ديال الفيتيس، ولكن هو داك المعامل داك الكوفيسيون ديريكتور، يعني بان راه المستقيم هابط لتحت، راه كيكون الكوفيسيون ديريكتور ديالو موا. اذا هنايا موا، وبالتالي شنو غادي تكون في هاد الحاله؟ شنو غادي يكون عندي؟ هاد ليكواسيون اورير x de t est égal v، سي موان، ما ننساش هاد الموان هاني 3,5 t، وهنايا بلس بلس 14، اذا بلس 14,5. هذه هي ليكواسيون اورير ديالي. لان هنايا عطاونا نحسبوا اكس، عطاونا نحسبوا لو مومون فاش كيكون هاد لو سوليد كيكون في اكس ايتيغال موان 10 متر. هنا كاين جوج طرق، اما نحسبوهم بهاد ليكواسيون اورير ولا نشوفوا غرافيكمون. هما قالوا لي ديتيرميني، يعني غادي نحسبها من هاد ليكواسيون اورير. عندي هنايا اكس ايتيغال موان 10، غنعوض هنايا هاد اكس بموان 10. بغيت انا هاد تي هادي، اذا تي هي اكس موان اكس زيرو ديفيزي باغ في. اذا هنايا اكس هي موان 10 و اكس زيرو موان اكس زيرو سي موان 14,5 هي اللي حسبناها في الاول، و ديفيزي باغ موان 3,5 في لا فيتاس. الا حسبنا مزيان غادي تعطينا 7 سكوند. ولا مشينا للميبيان، يعني دابا غرافيكمون شنو غادي نلقاو؟ راه خصنا نلقاو نفس النتيجه باش نتاكدوا بان راه عندنا هادشي صحيح. كنمشيو لاكس ايتيغال موان 10. فين هي موان 10؟ هي هادي هنا، موان 8 موان 12. هنا غتكون موان 10. غادي نمشي نشوف وندير بروجيكسيون ديالها على تي. شحال غنلقى؟ ما بين 6 و 8 هي 7، يعني هادشي اللي حسبت راه عندي صحيح. من بعد شنو طلبوا منا نحسبوا لابسيس دو سوليد à l'instant t est égal 8 سكوند. يعني فاش كتكون t est égal 8 سكوند غنجي نعوض في ليكواسيون اورير. غنعوض t ب 8 سكوند هي موان 3,5 فوا 8 بلس هاد x 0 اللي هو 14,5، غادي نلقاو 13,5. ونجيو نشوفوا عاوتاني واش هادشي تقريبا عندنا صحيح في الميبيان. غادي نشوفوا t est égal 8 هنايا، ها هي 8، وغادي نشوفوا الا درنا شحال لابسيس ديالها. غادي نلقاو شي حاجه ما بين 12 و 14 تقريبا، راه قربت ل 14. اذا راه عندنا هاد 13 هنايا راه موا. الا حسبناها راه غادي نلقاو، الا حسبنا بالكالكول راه غنلقاو الموا. اذا هنايا راه الموا 13,5. دوزو ليكزارسيس 2. اذا في هذا ليكزارسيس 2 عاوتاني عندنا نوع اخر، ان عطاونا ليكواسيون اورير. لان هنا فاش كيعطيونا هاد ليكواسيون اورير هي هادي ليكواسيون اورير دو موفمون دا موبيل ام سولون اون تراجيكتوار ريكتيليني اي. عطاونا هاد ليكواسيون اورير وقالوا لنا بان هاد اكس دو تي راه اون متر و تي بسكوند. 1 quelle est la nature du mouvement de m؟ يعني شنو هي الطبيعه ديال الحركه؟ هاد لو موفمون اي ريكتيلين يونيفورم. علاش ريكتيلين؟ عطاونا عاوتاني تراجيكتوار ريكتيليني. اي ليكواسيون اورير est une équation linéaire. عندي هنايا هاد ليكواسيون لينيير يعني معادله خطيه. فاش كتكون هاد ليكواسيون لينيير راه الموفمون راها يونيفورم. من بعد عطاونا دو ديتيرميني لا فالور دو لا فيتيس دو سو موبيل. اذا شنو هي لا فالور دو لا فيتيس؟ عندنا اكس دو تي، راه اكس دو تي نورمالمون شنو هي؟ اكس دو تي est égal v فوا تي بلس اكس زيرو. اذا هنايا في هي هادشي اللي حدا تي، وبالتالي في سي 4 متر ديفيزي بار سكوند. 3 quelle est l'abscisse du mobile aux instants t est égal 0؟ اذا في t est égal 0 شنو كنجي نعوض في هاد ليكواسيون ديالي. عندي انا ليكواسيون هي 4 t موان 4. هذه هي ليكواسيون اورير اللي عطاوني. كنجي كنعوض t بزيرو. اذا x 0 est égal موان 4 متر. عاوتاني في t est égal 0,5
غادي نجيو نعوض ب 0,5. اذا شنو على غادي تعطيني سي 4 فوا 0,5 moins 4. Là, 4 fois 0,5 c'est 2, moins 4 c'est moins 2 mètres. اذا هنا كيبقى لي غير التعويض فاش كيكون ليكواسيون اوغير غير كنعوض. الا عطاوني اكس نعوض باكس ونلقى تي، عطاوني تي نعوض بتي ونلقى اكس. 4 à quel instant le mobile passe-t-il par le point d'abscisse x est égal 0؟ يعني فوقاش كيدوز من x est égal 0. فاش كتكون x est égal 0 شنو كيساوي t؟ اذا t هو نورمالمون t هو x de t moins plus 4 divisé par 4. إلا كانت هذه 0 c'est 4 divisé par 4 c'est 1 seconde puisque هذه t راه le temps de seconde. Un autre mobile imprime un mouvement sur la même route. Son équation horaire exprime est égale moins 4t plus 3. يعني عندنا واحد متحرك آخر اللي كيتحرك في نفس داك لا ديريكسيون، في نفس الطريق مع هذا المتحرك الأول، والإكواسيون horaire ديالو هي هذه. 5 à quelle date les deux mobiles se rencontrent-ils؟ يعني فوقاش هاد لي دو موبيل، الموبيل الاول اللي عنده l'équation horaire 4t moins 4 وهذا الموبيل الثاني اللي عنده الاكس بريم فوقاش غادي يتلاقاو. اذا فاش غادي يتلاقاو باغ اكزومبل عندي انا واحد الموبيل هنايا كيتحرك هنا وواحد كيتحرك هنا، اذا فوقاش فاش غادي يتلاقاو بجوج غيكونوا في نفس هذا، شنو غادي يكون عندهم؟ غيكون عندهم يعني فاش هذا غادي يتلاقى مع هذا غيكونوا عندهم نفس لابسيس، وبالتالي في هذه الحاله شنو كتكون؟ يعني se rencontre يعني x de t est égal x prime de t، يعني كيكون عندهم ميم ابسيس. كنعوض اذا هنايا x de t c'est 4t moins 4 و x prime de t c'est moins 4t plus 3 ونجبد هاد لو مومون فين غادي يتلاقاو. لان هنايا 4t moins 4t غنردوها لهنا سي 8t وعندي هنايا 3 plus 4. 3 plus 4 c'est 7. إذا le moment فين غيتلاقاو هو 7 divisé par 8. غتحسبوها تلقاوها تقريبا 0.875 سكوند. إذا في هاد اللحظة هذه هي فين غادي يتلاقى الجسم الأول مع الجسم الثاني. ندوزو ليكزارسيس 3 اللي غادي نبدلو شويه هاد النوع ديال لي زيكزارسيس. هنا ما غاديش نهضروا على ليكواسيون ولا على الموفمون ريكتيلين، ولكن غادي نهضروا شويه على الموفمون سيركولير وغنشوفوا لي كاركتيرستيك ديالها. ان ديسك دو رايون ار est égal 15 cm et amené d'un mouvement de rotation uniforme. يعني هنا واحد ديسك كيدور وكيفاش دايره الموفمون ديالو راه روتاسيون يونيفورم، يعني كيدور بواحد الحركه اللي هي دائريه منتظمه. il tourne à 15 tours par minute. يعني question 1 calculer sa vitesse angulaire. اذا هنايا راه عطاونا نورمالمون راه عطاونا لا فيتيس اونغولار هي انه كيدور ب 15 هاد توغ، يعني دوره في دقيقه، يعني كل دقيقه راه كيدور فيها هو 15 دوره. وبالتالي لا فيتيس اونغولار شنو هي؟ لا فيتيس اونغولار هي 15 اللي كنرمزوا لها باوميغا، هي 15 توغ بار مينوت، يعني كل دقيقه كيدور فيها هو 15 دوره. دابا هادي الا بغينا قالوا لنا calculer sa vitesse angulaire en radial par seconde. دابا الا بغينا نعرفوا العلاقه ما بين التوغ وراديال، يعني الا درنا دوره كامله شحال درنا الزاويه اللي دارها هاد الجسم فاش كيدور دوره كامله. اذا الزاويه هي 180 درجه، ولكن حنا بغينا شي حاجه بالراديال. 180 درجه هي 2 بي، اذا كل دوره راه فيها 2 بي، و15 دوره شحال فيها؟ اذا فيها 15 فوا 2 بي. اذا هنا راه ولات لي بالراديال وديفيزي بار مينوت. هنايا مينوت خصنا نحولوها لسكوند، باش نحول مينوت لسكوند خصني نقسم على
هي 60 مينوت راه فيها 60 سكوند وغتولي لي هادشي بالراديان السكوند. اذا هي 30 هي 15 فوا 2 هي 30 ديفيزي بار 60 هي 0,5 بي راديان divisé par seconde. هذه هي لا فيتيس اونغولار. هنايا راه ما حسبتش هاد ما درتش 0,5 فوا بي ونحسب علاش، لان من بعد غادي تنفعني هذه بهاد الكتابه هكا نخلي بي باش ندير دي سامبليفيكاسيون في الاسئله الاخرى. من بعد قالوا لنا de quel angle aura-t-il tourné dans un intervalle de 2 secondes. يعني في 2 سكوند شنو هي لونغل اللي دارها هاد الديسك. عندي هنايا اوميغا شنو كتساوي، انا لا فيتيس اونغولار ايت ايغال هي لونغل باش كيدور هاد الجسم ولا هاد لو ديسك ديفيزي بار لانترفال دو طون. اذا هنايا بغيت انا بشحال دار، يعني بغيت دلتا تيتا يعني لونغل ديال روتاسيون. إذا لونغل دو روتاسيون est égal اوميغا فوا دلتا تي، يعني دلتا لونغل دو روتاسيون شنو هي، يعني اوميغا راه حنا حسبناها سي 0,5 بي فوا دلتا تي يعني 2 سكوند، يعني شحال هي الزاويه اللي دارها في 2 سكوند، وبالتالي هي بي. اذا في 2 سكوند راه دار بي، يعني دار 90 درجه، ضرب 90 درجه. 3 calculer f sa fréquence. اذا غادي نحسبوا هنايا الفريكونس. يعني باش نحسب الفريكونس هو رجعوا للدرس حنا كاتبين جميع التعاريف ديال الفريكونس ديال بيريود اكسيتيرا. اذا الفريكونس هي اوميغا سور 2 بي، و اوميغا شحال عندي هنايا سي 0,5 بي divisé par 2 وهنايا 2 بي. اذا هادشي علاش قلت لكم خليو داك بي باش يكونوا دي سامبليفيكاسيون. اذا هنا 0,5 divisé par 2 سي 0,25 والفريكونس كنحسبوه لونيتي ديالو هو الهرتز. 4 calculer la période sa période. اذا البيريود اما نديرو البيريود سي 1 sur f ولا البيريود نحسبوها ب 2 بي سور اوميغا بحال الا درنا 2 بي سور اوميغا هي 2 بي ديفيزي بار اوميغا سي 0,5 بي وشحال تعطينا هي 4 سكوند، ولا نحسبو 1 سور 0,25 راها 4. يعني عندي جوج ديال الطرق باش نحسب البيريود. 5 calculer V, la vitesse d'un point du disque loin du centre de 5 cm. إذا هنايا عندي هنايا لو ديسك دو سونتر، هنا لو سونتر ديالو، ونحسب calculer la vitesse ديال واحد البوين اللي كتبعد عليه كتبعد على السونتر ب 5 سنتيمتر. إذا هنايا عندي هنايا في دائما هي ار يعني الغيون فوا اوميغا. هنايا ار هي هاد 5 سنتيمتر. اذا غادي نعوض هي 5 سنتيمتر باش نحسب في بالمتر سور سكوند، خصني ار تكون بالمتر هي 5 فوا 10 على بويسونس موان 2 فوا اوميغا. و اوميغا شنو عندي هي 0,5 بي فوالا ديال بار سكوند، ونحسب شحال ار في هذه الحاله. اذا هي 0,05 فوا 0,5. اذا هي في ايتيغال، وندير هنايا دابا الا بغيت نضرب في بي يعني ما تبقى ليش بي نكتبها سي 0,078 متر par seconde. 6 شنو طلبوا منا في 6 calculer v prime la vitesse d'un point de périmètre du disque. اذا هنايا في البيريمتر يعني في المحيط ديال الديسك، هذا راه ديسك كامل وهادو لي بوين دي ديسك.
دابا فواحد البوان اللي في المحيط ديالو شحال غادي تكون ار، غادي تكون هي الشعاع ديال هاد لو ديسك، وبالتالي هنايا في ايتيغال ار فوا اوميغا، و ار في هاد الحاله هي 15 سنتيمتر، سي 15 10 à la puissance au moins 2 fois pi c'est 0,5 pi. إذن شنو كنعوضو هنايا، هي 15 fois 10 à la puissance moins 2 fois 0,5 fois pi est égal, c'est 0,23. ناخدو دو chiffres mètres divisé par seconde. إذن هادو هما لي تيب ديكزارسيس اللي تقدروا تصادفوهم في الكور دو موفمون.